السلام عليكم سي ابراهيم، بخير؟ الحمد لله، بارك الله فيك. شكون معنا مس؟ معك اسماعيل من Soft Production. كنا شفنا واحد المقاطع تاع الفيديوهات ديالك كتقلد فيهم الاصوات. لا، ولكن المهم مرة مرة راه كنضحكوا مع الدراري، هكا كنقلدوا الصويطات، المسائل، داكشي بيناتنا وصافي، هادشي اللي كاين. المهم انا باش نقول لك دابا النسخة الثالثة ديال فيلم الرسالة غادي تدار عندنا ان شاء الله هنا في المغرب، المخرج العقاد هذا ولده نبيل العقاد. ايوا فهمتي، كنقلب معاه على شي واحد يكون ضليع في اللغة العربية الفصحى، يعني يكون كيهضر شوية باللغة العربية الفصحى. واش تبغي تلعب هذا الدور ديال دوك الكفار؟ ضروري كافر زعما. ما دوك الادوار الاخرين هما فهمتي نختارهم من سوريا ولبنان هي انا عطيتني الكافر. تقدر تصيفط ليا شي تصويره تصيفطها لهم في الواتساب تكون فيها مخنزر شوية، فهمتيني؟ انا باش انا ديما كنضحك، ما كنخنزر انا. لا، حاول تخنزر فهمتيني، شنتف شوية دوك الحجبان ديالك، شعرك شوية ما تمشطوش فهمتيني، يكون شوية بحال مشعكك فهمتيني، باش يقبلوك. واش غادي تكون مع الكفار نيت ولا لا؟ يا شوف، ايه نشوف. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون. أبعدوهم عن الكعبة. ولا أنتم أبعدوهم عن عابدون ما الكعبة. أعبد. غادي تعاود لي أنت غير هذيك أبعدوهم عن الكعبة. أبعدوهم عن الكعبة، أبعدوهم عن الكعبة. هكا مزيانة؟ لا، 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 باقي الصوت ديالك حنين، باقي الصوت ديالك حنين السي إبراهيم. شوف، حاول تهضر حرش، حاول تهضر حرش. أبعدوهم عن الكعبة، أبعدوهم عن الكعبة. اش بان لك؟ لا مزيان، مزيان. بلاتي دابا نعطيك، نكمل لك الاخرين. هذه دازت ياك، هذه دازت. أوقفوا هذا الكذاب الذي يدعي معرفة السماء. أوقفوا هذا الكذاب الذي يدعي معرفة السماء. نقولها بحاله ولا نقولها حرش منه؟ لا، حرش منه. أوقفوا هذا الكذاب الذي يدعي معرفة السماء. لا، لا، شوف، السي إبراهيم، راه الكفار كيهضروا قاصحين فهمتيني، راه محال واش تقبل بهذا الصوت هذا، رانا تنعاونك. أوقفوا هذا الكذاب الذي يدعي معرفة السماء. أصلا مزيان. أوقفوا هذا الكذاب الذي يدعي معرفة السماء. مزيان هيك. اش بان لك؟ الو. باسل ومغوار أنت يا أبا جهل، وكيف لا وأنت تقاتل رجالا بلا سلاح؟ لأنهم يظاهرون هذا السفيه. ومن أسفه منكم؟ أنت غادي تعاود لي دابا لأنهم يظاهرون هذا السفيه. لأنهم يظاهرون هذا السفيه، لأنهم يظاهرون هذا السفيه، لأنهم يظاهرون هذا السفيه. أنت بعدا هادشي ما يليق زعما نديرو مباشرة قدام بعدا شي ناس بعدا كذا بعدا. لا، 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 أنا راه بغيت نجمع لك دابا هادشي كامل وفي الآخر باش ندير المونتاج ونصيفطو لهم. واخا صافي، شي واخا. تبارك الله عليك. صافي راه سجلتك دابا فهمتيني، غادي نصيفطها للكفار زعما اللي مكلفين بالكاستينغ ديال الكفار، ياك؟ ويكون خير ان شاء الله. فهمتيني؟ ودير هكا راه القضية عرفتي كي دايرة باش نتفق معاك من دابا، هما غادي يعطوكم 100 درهم في النهار، الماكلة والنباتة على حسابهم واحد 15 يوم تقريبا، بطلع لكم القضية بواحد 3000 درهم، 60000 ريال. 60000 ريال؟ 60000 ريال، ديري لكم 100 درهم في النهار. 100 درهم في النهار؟ علاش 100 درهم في النهار؟ 100 تياخذوا درهم هذاك هو 4000، تياخذوا 5000، تياخذوا. اش بان لك دابا السي ابراهيم؟ راه غادي فهمتيني، غادي تشبعي الماكلة وتفجاج واحد المشهد فيه الماكلة والتيسير وداك الشيء الجاريات والشوا. ماشي مشكل الماكلة. غادي تتبرع مع راسك. سي اسماعيل، اسمعني، سي اسماعيل، راه ماشي مشكل الماكلة ولا سميتو ولا المشهد ولا هادي. انا ماشي مشكل. غادي نشوف معاهم الا تقبلتي ولا شي حاجة من ناحية الثمن. حاجة وحده اللي بغيت نقول لك، انت ما كضركش المعدة؟ لا، ما كضرنيش المعدة. حيت سميتو دابا بغا يديروا الغنمي، بغا يديروا واحد دوك الخرفان مشويين وهذا، هو حاجة وحده. غنخليهم انا كاع ما كلتهم. لا، راه لا، بغيت أنا لا، بتاع لا، الفلوس. لا، كل مع راسك، كل. هي الحاجة وحده ذاك الكمونه ما عادش يكون، لانه ديك الساعة ما كانش الكمون في هذيك الوقيته، غادي يكون غير شوية الملحة فهمتيني، الكمون ما يا عادش ودي، تلقاه. لا يديروا والو، يعطوني غير فلوس وكاع يخلصوني في هذاك الشيء اللي بناكلو، يخلصوا لي فلوس، انا بغيت الفلوس.